اي سير فقي. اي انا سارة، واش راك لاباس؟ اختي لبسي شي حاجة الله يرحم لك الوالدين. D'accord، دقيقة، شنو نلبس؟ نلبس هادي، ها غنغطي روحي بهادي. ها اي صاي عندي غير هذا صاي. ها يلا. كي دايرة؟ مليحة لاباس، كلشي بخير. غتزوجي؟ D'accord. ها؟ اي. ها؟ Oui. اسميتك؟ سارة. سارة شحال في عمرك؟ 28. سارة 28 عام، فين ساكنة؟ ساكنة في السويد. سارة 28 عام ساكنة في السويد، مزوجة؟ Non. فايتة مزوجة؟ اي مزوجة مطلقة. عندك الولاد؟ Non ما عنديش. انت بوحدك؟ انا بوحدي. و انت بوحدك؟ Oui بوحدي. انت بوحدك؟ بوحدي. كياك ما مبليه؟ Non ما نديرش هاد الحوايج، كنت نأرقل برك شيشة زمان بصح حبستو. انت جزائرية؟ جزائرية اي. ماشي مشكل، جزائرية على راسنا وعينينا. خاوة خاوة. عندك شي جلابه، عندك شي عباية لبسيها؟ ولكن طول باش نلبسها، قلت vite vite حطيت هادي باش ما تستنوش، راح نطول. سيري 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 بشي عباية نستناوك، سيري. عباية؟ OK. ما عرفت هما الله يهديهم علاش كيديروا هاد المرايات اللور، ملي كتنوض كيديروا الفار لراسهم. دابا هذيك المراية علاش دايرها اللور؟ واحد قال لي مليحة، يا لا بشر كيدير مليحة، بقرة هادي مليحة ولا عجل مليحة، يا لا بشر كي على مصطلحات كيديرين. اش هاد المصطلحات؟ واحد قال لي قرطاسه، الله يجعلها تفرقع فيك قرطاسه. قرطاسه يا لا بشر. انا لبست هذه. واش دابا تبارك الله عليك وليتي؟ اش عليك؟ انت ظريفة. ميرسي عليك. والله الا ظريفة بالله، انت ظريفة. انت بعدا احسن من وحده قالت لي بلاتي نصيب الزيف وعا كذبات عليا وهبطت وهربت. انت بعدا هكاك وصادقة. ميرسي الله يحفظك. انت زوينة. كيفاش؟ انت عائلة زوينة ياك؟ ايه انا اللي زوينة. انت شابهه الفوله. فوله؟ شكون هادي فوله؟ واش انت كلك على بعضك زين حوله؟ والله ما شوية شوية، parce que انا كبرت في السويد، شوية شوية عليا، parce que ما فهمش كلش. المهم شابهه الفوله، هذا هو المهم. قولي لي ساره 28 عام ساكنة في السويد ياك؟ في السويد. فين في السويد؟ في ستوكهولم. ستوكهولم، واخا. وانت جزائرية؟ جزائرية. الله يحفظ الناس، الشعب الجزائري تنحبوكم بزاف، ولكن عاد تجيو لكاس افريقيا ما نعقلوش عليكم. معليش خاوة خاوة، ما عنديش ما هذيك ال politique. بصح نلعب. لا ماشي ال politique، غنجي الكره، تهضروا على الكره. ال football. غتجي المغرب في كاس افريقيا. ايه حضرتها، oui. غتجي تحضري؟ oui، ان شاء الله. ايوا صافي، جي جي، واخا. قولي لي، ياك ما مبليه؟ Non، كنت غير ندير شيشه، هذا ما كان وحبستو، دوك ما رانيش ندير شيشه خلاص. وقولي لي، انا مزاوق، سجلوا هاد اللقطة هادي، الله يرحم لكم الوالدين ما سجلوها، سجلوا هاد اللقطة هادي. قولي، بغيت نسولك. oui. انا مزاوق، بغيتك تسلمي لي على واحد السيد عندكم في الجزائر. شكون؟ سلمي لي بزاف على الشارلمانتي. اها، وردة شغلمونتي، d'accord، راه يسلم عليك وردة، راه يسلم. واش هي مزوجه؟ هي مزوجة. انا في راسي ما مزوجاش. non، نقول مزوجة وعندها دراري، مزوجة وعندها دراري. والمهم، قولي لها اللي يخرب فيك من شعره نجرجرو وبطانو نضربو. سمعتي؟ اللي يخرب فيك. وبقاروه نحرقو ونوضو نعمي. ان شاء الله. وسلمي لي بزاف على السي تبون الرئيس ديالكم. ايوا هادشي اللي كاين. قولي لي، انت كتصلي؟ نصلي ونحبس. ها؟ نصلي ونحبس، يعني هاك وهاك. برافو. انا بعدا كيعجبوني هاد الناس اللي كيقولوا نيشان، عندهم مع نيشان. الله يحفظك والله يسهل لك. امين. وانت دابا غتبقاي تصلي؟ ان شاء الله، راني نحب شي نهار يعني ان نرجع طريق ربنا ان شاء الله، نولي مؤمنة وكل شيء ونصلي وكلش ونلبس حجاب. لقيت الانسان صح. كيعجبني بنادم اللي صريح، كنحماق على الصراحه. عرفتي راه تلقاها كلها ملفه وهادي وتبين لك زعما وانا وزبلات وتكذب. انا كيعجبني بنادم صريح، ما كيخبي حتى حاجة وصريح مع الله، ما كيخاف، ما كيكذبش على الله. بصراحة انا هاد القضية عندك فيك زوينه، ونقول لك واحد القضيه، انت ربي غيختم لك خاتمه زوينة. ان شاء الله، امين يا رب. والله العظيم شي اي واحد كيصادق مع الله ربي غيختم ليه خاتمه زوينة. قولي لي سميتك ساره، انت هاد الراجل اللي بغيتي تزوجي به، تبغي تزوجي بواحد السيد مغربي في بيريكان؟ انا ما عنديش مشكل في بلاد ولا هكذا. سمعي سمعي سمعي، واش تبغي تمشي لميريكان؟ كان واحد في امريكا، علاش ماريكان؟ بالذات ماريكان. ميريكان ميريكان. انت تعرف واحد في امريكا؟ واحد الراجل، اش غنقول لك، من جودو راجل، من زينو راجل، مرضي الوالدين، زوين، الله يعمر ليه الدار، تبارك الله، الطولة والجريده، سميتو موي. موي، بغيتيها؟ موي كتب ليا، انا نشوفو يكتب لي. موي كتب ليا، بغيتيها؟ مو يكتب. واش بغيتيها؟ موي وقيلا راه المهم ما بان لياش حيت كيكتبوا بزاف. المهم قولي لي ساره، انت دابا حاليا، قولي لي دابا انت حاليا هذا الراجل اللي بغيتي تزوجي به شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ خاطرش انا 28، نحب فوق 28 والفوق، بصح ما يباسيش 40، بين 28 و 40. من 28 عام ل 40 عام، ياك؟ واخ، من 28 عام ل 40 عام. من 28 عام ل 40 عام، واخا. وقولي لي موط، تحياتي اخويا موط، وقولي لي وهذا الراجل كيفاش بغيتيه؟ يكون خاف ربي، محترم، يكون gentil، عنده حوار، عنده respect للنساء، يكون جنتلمان يعني. عاوديها. جنتلمان، يكون جنتلمان يعني. ما شاء الله. وبغيت نسولك، انت ياك ما هذاك الوجه اللي عندك ديال الله؟ non، انا كاين حوايج انا عودت فيا زمان، يعني درت esthétique من زمان، يعني درت filler ودرت هاد حوايج قديم قديم، هاد الحوايج. لا، يعني انت واش مبدله شي حاجه؟ مبدله مبدله، اي. بحالاش؟ إيه، مبدله نيفي، إيه، هذا fillers، هادو fillers، إيه، شوية في ال corps ديالي، بس ما مش حاب نحكي في ال live، الاحترام للناس في ال live. لا، مبدله كلك؟ مش كلي، مش كلي، non. شحال؟ يعني نيفي وال corps. Merci merci، أني صريحة معك الفقيه. انا شوف، انا كنحيي فيك الصراحة اللي أني فيك. صريحة. شوفي، شتي انتي، انا قلت لك ربي غيختم عليك خاتمه زوينه. ها هو موي راه صيفط هذا الكلب، راه وقيله بغاك. ها، طلع موي، طلع، راه ساكن في، كتعرفي تهضري ب l'anglais؟ Oui، نعرف. يلا هضري معاه ب l'anglais. موي، طلع. Hi Mo. Hi, how are you? Good. So, I'm good. How are you? Good. Good, good. How is it? How is the weather in Sweden? It's cold. Very cold? Yeah, I know. Yeah, it was cold here too, but now it's getting better. Summertime. Yeah. Where in America do you live? I live in New Jersey. Yeah. You're Moroccan. Yeah. How old are you? I'm too old for you. How old? I'm 48. 48. Yes. I respect that, but I want my pass. You want a younger man. Yeah. I understand. I do understand. Respect, but Yeah, because I didn't shave. That's why I look a little older. You know what I mean? If I shave and I do my hair coloring, I probably look like 40. Yes, I understand. But I want my passé 40. Yeah, I understand. I respect that too. Yeah. وكي داير الفقيه؟ بخير. الحمد لله، كي داير اخويا؟ هاني. لاباس عبد عليك؟ العمل. صحيح، لاباس. اش قالت هادي؟ ها؟ اش قالت؟ وانت تقول لي بغات تقولوا تمنى حنايا. وخاصها عمي تبون يعطينا الوراق ندخلوا الجزائر وصافي. وكل شيء زين، بالنسبة للشتا في المغرب راه كل شيء زين. درك نعيط له نحكي معاه. والله خاصنا نهضروا مع عمي تبون يعطينا الوراق ندخلوا الجزائر، مشكلة هذا بعد. Next time I will talk to him ان شاء الله. واش اتفقتوا ولا شنو؟ No. واه شوف، قال لك شوف، لا لا، شوف، هي في السويد. انا Big kids, everything, but لا لا. Yeah, هي في السويد، انا في امريكان، فهمتي؟ Of course. ما تبقيش في امريكان. الله يسهل عليها، فهمتي؟ يا يا بابا، انا مش غير امريكان، انا لازم دمو يفقي. ليس انا درويشه، والله القسم ليس انا درويشه، الله انا عمرها. ظريفه ظريفه، انا باش عجبتني الصريحه. قلب ابيض. كتقول لك انا اللي كاين كتقولو، ما كتنافق ما والو. قلب ابيض وهذاك الشيء، الله يسهل عليها، الله يسهل عليها. امين امين، الله يشافي الوالده اخويا موي. امين امين، اللهم امين اخويا. بقات شويه بعدا، كيبقى شويه؟ لا، شويه، الحمد لله الحمد لله. دابا شي 2 jours دابا باش خرجات من السبيطار، الحمد لله. والله يشافيها، وادعوا لي مع الوالده ديال موي، كلشي يدعي معاها بالشفاء. اللهم امين، اللهم الله امين. يشافيها اخويا والله يعافيها. اللهم امين اخويا. حبيك اخويا موي، راك عزيز، الله فوزنا معك يكبرك. اخويا، تبارك الله عليك، شكرا. حبيك اخويا عزيز، تحياتي. قولي لي. Oui. هاد السيد اللي بغيتي واش هاد السيد شنو ما عجبكش ولا؟ Non، شويه كبير فقي، ما يباسيش 40. اه، ما يباسي، هو شحال عنده؟ هو 48، ما يباسيش 40، 40. ويكون فين؟ يكون في المغرب، الجزائر؟ Non، ماشي في البلاد، يكون برا كيما انا. يكون كيما كان. يكون في اي بلاد، بصح ماشي في البلاد. يكون كيما كان في اوروبا. في اوروبا. لا، يكون مغربي، جزائري، ماشي مشكل. ماشي مشكل، ما عنديش مشكل. شكون اللي مهتم بهاد السيده يكتب لي مهتم بها؟ يكون في اوروبا، الا ما كنتيش في اوروبا لا. واحد الجزائري قال لي مهتم بها، جزائري ولد بلادك، انا نطلعو ودير privé. يلا واش انت دير privé؟ انا ما عندي ما ندير لك، اش غنقول لك؟ باغي تطلع ودير privé؟ اللي مهتم بساره يكتب لي انا مهتم بها، يكتب البلاد في كاين هو. Je suis intéressé، je suis مهتم. طلع اخويا النجمي، او واحد السيد مهتم بك، ولا شي نطلعو. طلع اخويا مهتم، والله مهتم والله انا. اطلع اخويا. الكاميرا ديالك. السلام عليكم، اجي ندير الكاميرا. بلاتي بلاتي، فين ندير الكاميرا؟ بلاتي. فين ساكن اخويا؟ اودي على الرجال، اودي تخاف، باغا تهرب، هبط، خوف اللي قال لك هبط. السيده راه بغات راجل اللي يحميها واللي يوقف حداها، راجل ماشي يخاف يتفلى. راه السيده انت بغيتي راجل يكون بطل. بطل. اللي غيدافع عليك، اللي غيحميك. واحد كيتخبى كيتخبى، واحد كيتخبى ورا الكاميرا، اش غديري بهذا؟ بغينا شي ولد الناس يكون مهتم بها، مهتم بها. اطلع اخويا، اطلع اطلع اخويا. دقيقة. السلام عليكم. السلام، كيف كي داير؟ لاباس؟ الكاميرا ديالك. دقيقة، صيفط لي الكاميرا. ها يا خويا، مرحبا. سير بيا خويا العزيز، الله يحفظك. نعم، كنبان. واش باغي تزوج؟ معقولة طلعتي تفلى؟ لا لا لا، حتى نتزوج. انا ريفي. ها. ريفي ساكن في طاليان؟ اه. الريافه كاع ما كاين في طاليان. اقسم بالله كاين في بيرغامو. انت ريفي فين؟ شنو بلاصه؟ بيرغامو، الريف، في مسامان. الحسانه. بغيتيها بالمعقول. الحشاني كلشي مليح هانيه. كنهضر معاك انا، واش بغيتيها؟ راه بغيتها صاحبي، كنقول لك بغيتها. هضر معاها. شوف هي الا بغات. هضر معاها. السلام عليكم. سلام. كي داير اختي، لاباس؟ لاباس، كلشي بخير. الحمد لله. قولي لي المواصفات اللي بغيتي في الراجل ديالك. محترم، يخاف ربي، يكون جنتلمان، يعرف يحترم النساء. هذه. وشحال يكون عنده في عمره؟ بين 28 و 40. انا في عمري 30، ولكن انت شحال في عمرك؟ 28. 28، ما شاء الله. ما عمرك تزوجتي؟ مزوجة ومطلقة. عندك شي ولاد؟ Non. ما عندك. وفين عايشة؟ في السويد، في ستوكهولم. مزيان، تشرفين. شنو سماك الله؟ سارة. مزيان. وانت شنو الهدف ديالك من الزواج؟ هذا هو المستقبل، يعني هو سنة الحياة، واحد يتزوج باش يكملوا نص الزواج، هو تكمل نص الدين ويوقفوا مع بعضياتهم ويديروا l'avenir، وهذه هي. كتصلي شوية اختي؟ كنت نصلي ونحبس. اش من بلاصة من الجزائر؟ عنابة والعاصمة، يعني ماما من العاصمة وبابا عنابي. وانت ما عندكش مشكل تزوجي بشي واحد مغربي، يعني من غير من Non، ما عنديش مشكل، ما عنديش مشكل مع مغاربة. وسميتو واش تقدري الراجل اللي غادي يتبعك ولا انت اللي غادي تتبعي راجلك؟ كيفاش؟ ما فهمتش عليك. يعني فين غادي تسكنوا، يعني القرار ديال تتبعي القرار ديالك ولا القرار ديال راجلك؟ انا نقدر نديميناجي عنده، ما عنديش مشكل. يعني ما عمرك جيتي لإيطاليا انت؟ Non، jamais جيت لإيطاليا. صافي نتعرفوا ان شاء الله وكنت. واش انت عجباتك السيدة؟ عجباتك؟ عجبتني، مالها راه خليقة الله. وانت عاجب راسك؟ انا كتار. واحد شباب. راه ريت اخي رفقي. انا شنو نقول لك واحد القضية، انا الريافة كنعجب راسي، كنحترمهم. شوف اسمعني واحد الفيديو شفتو قبيلة، اقسم بالله بغير charge. كان معايا، كنت شوية ما كنتبعكش، ولكن دابا وليت كنتبعك. علاش؟ هضرت على ريافه مزيان. هضرتي على روافه خايبة. عرفتي قصتي ماشي علاش، ما شوف هضرت عليهم زوين، حيت انا مشيت للناظور، مشيت للحسيمه، وكبروا بيا دوك الناس وفرحوا بيا، وكنشوف فيهم انهم ناس رجال كيحبوا، شوف كيحبوا البلاد، كيحبوا المغرب، وكيحبوا ملكنا، وناس اللي نيشان ما عندهمش ها ولا. الله يحفظك يا خويا معاذ. فهمتي؟ هذا هو اللي كاين. انا من المتتبعين ديالك القدام. الله سبحانه وتعالى في القرآن قال لنا ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه. هذه شهادة نقولها في الريافة، ناس فيهم الصدق وفيهم الإخلاص. الحمد لله، الله يجازيك بخير الصدق والله. تحياتي. المهم شوف انت شنو كدير في الحياة؟ خدام؟ انا بناي. بناي هنا في طاليان؟ مزيان تبارك الله عليك. مزيان تبارك الله. وعندك الوراق ولا الجنسية؟ لا عندي الوراق. الوراق. قولي يا اختي انت تقدري تمشي تعيشي في طاليان؟ Oui نقدر، بصح حبيت واحد شباب. ها؟ حبيت واحد شغل. وقيلا بغات شي حاجة غليظة، فهمت؟ Non ماشي غليظة، شغل ما نبغيش ما بينش بالكاسكيطه شغل. حيد الكاسكيط اصاحبي، بين زمالك وجهك وما كانش. شوف السي فقي، راه انايا نسيت، راه عندي الجنسية. عندك الاوراق شوية، عندي الجنسية. كيفاش ما فهمت؟ انا نوريك ال passeport ديالي. عنده الجنسية وزوين. مالو بغيت نشوف ناحية الكاسكيطه ديالو. نشوف انت زوينة. زوينة مش بيا انا، ماشي شابه. كاينين بحال الكرموسه. كرموسه بغيتي تقادي فيه رديتي بحال الكرمة. ها هو راه كنطيب فيه باش يتحمر شوية. هكاك مزيان. هذاك راه احسن من ال passeport الاحمر. اي تحمر شوية صافي وغادي يولي احمر، فهمت؟ ولكن حشومه دير ال passeport ديال المغرب في المقله صاحبي طيبة. راه بغينا غير نحمروه باش يكون احمر. لا لا. انت تطيح بال passeport المغربي، هذاك راه الشر، هذوك راه الشرف، هذاك ال passeport راه شريف. اسمح لي، هذاك ال passeport راه شريف باش تحطو في المقله هكاك ودير هذيك الطريقة هكاك. لا، اسمح لي، انا هذه ما نقبلهاش منك باش دير هذه الطريقة هذه. غنولي احمر. هذاك راه خصو يبقى خضر ويبقى مولاي الخضر. هذاك راه مولاي الخضر، هذاك كنتشرفوا به خضر. حنا عاجبنا في هذاك اللون الخضر ومشرفنا في العالم. هاد القضية اللي درتي اخويا راه ما عجبتنيش، راه ما عجبتنيش. راه ما كاينش شي واحد في شي بلاد في العالم يقول لك نشد passeport ديال بلادي وبغيت نحولو يولي في شي لون اخر. كل بلاد كتفتخر ب passeport ديالها، وكل بلاد كتفتخر بالجنسيه ديالها وبالاصل ديالها. راه هبطتو اموي، هبطتو. اش بغيت ندير به؟ هبطتو وبنتي بقيت تشوفي فيا. ما قلت والو رفقي، ما قلت والو والله. ظريفة انت، اقسم بالله العظيم. عرفتي اش غدير؟ غادي نستشرها مع المراة، غنزيدك الرابعه. OK، شكرا. صافي باش صافي، ميرسي. غادي نتشاور مع المراه. انا ما غنتشاورش، انا ما كنخافش. صافي، غادي ناخذ الرابعه، صافي. صافي. صافي باش نتفاهموا عليها. ما تبقايش تغمزي فيا، راه ما كنضحكش، راه غنديرها، راه غنديرها. كما درت عليك الثاني والثالثة غندير عليك الرابعه، صافي. صافي. يلا وهضري ليا مع السي تبوني متى يفتح الحدود. ان شاء الله نعيط له. علاش لا؟ رانا خاوه خاوه، علاش الحدود؟ ايوا ها، برافو. علاش؟ هي عجبتني. حنا رانا خاوه من باش البداية. نجيو علاش هاد الحدود وهذا؟ باش نجيو نديروا العرس في المغرب وعرس ان شاء الله. في عنابه. ان شاء الله. صافي. كلامك الربي. وان شاء الله نقطع قلبي طروفه، صافي. صافي رفقي. يلا صافي سير. خلاص، ما كانش رابع؟ راه صافي، راه هدرنا. درنا وين؟ صافي هدرنا. اه هدرنا خلاص. صافي. وين الرابع؟ ما كاينش. فقي والله ضحكتني. شكون اللي مهتم؟ شكون اللي مهتم بها؟ شكون اللي مهتم بها؟ شي راجل منيش قلتي؟ في اوروبا وين ما كانت، في امريكا، في استراليا، وين ما كانت. ويه، ولكن شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين 28 ل 40. ما بين 28 و 40. بين هاي وهاي. نشوفوا هذا السيد هذا، على الله قال لي انا، على الله، على الله سيدي. طلع اخويا، طلع اخويا مافي، طلع اخويا، طلع. السلام عليكم، السلام عليكم. السلام عليكم. الكاميرا ديالك اخويا. دقيقة اخويا الغالي. الكاميرا ديالك. دقيقة دقيقة برك. انت جزائري؟ جزائري، إيه. فين ساكن؟ نعم. فين ساكن؟ حاليا donc tout de suite راني في تونس. وانت جزائري في تونس؟ جزائري في تونس، نعم. افتح الكاميرا ديالك. فقي ما قدرش في تونس، ما قدرش، لازم برا. برا هبط. خاصة لازم برا، ياك؟ لازم يكون برا. ما نقدرش في البلاد. عمرها شحال يكون؟ بين 28 و 40. بين 28 و 40، بين 28 و 40. اطلع اخويا، ها هو واحد جزائري. جزائري. السلام عليكم. السلام عليكم. وزعما راك جزائري ومشلاغمك و moustache ك ينشف ضايع وساد الميكرو. حل الميكرو، حل الميكرو، حل الميكرو. اماتوكس خويا العزيز، واش تبون سد علينا الحدود وانت تسد الميكرو؟ افتح الميكرو. افتح افتح، ما تسدوش بجوجكم. هبط الله يلقي لك الخير. اعطينا شي ولد الناس يكون معقول. من شحال قلتي؟ 28 ل 40. من 28 ل 40 يكون في اوروبا، يكون كيف ما كان، مغربي تونسي جزائري، يكون غير في اوروبا، في دول كامل، امريكا واستراليا وين ما كانت، بس ماشي في البلاد. يكون عا ماشي في البلاد. ماشي في البلاد. ها هو لقيت لك واحد السيد ما شاء الله في فرنسا، ان شاء الله باذن الله يكون خير ان شاء الله. بيطلع اخويا. زيد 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 زيد. انا ها هو طلع اخويا. السلام عليكم خويا. السلام عليكم سي الفقيه. انت تونسي؟ كي ساكن؟ شو مزوج مرتو كتقول لي اقعد هنا. هبط الحمار، هبط سير حدا مرتك، هبط سير عندك مرتك، هبط تكا حداها كي دار حلوف حمار. مزوجين ويطلعوا يتفلاو هنا، الله يعطيكم ما عطى الغرام نهار العيد. طلع اخويا. كيف داير؟ لاباس؟ الكاميرا ديالك. السلام عليكم، كي راك؟ لاباس؟ فين ساكن؟ فين ساكن؟ من وهران، مقيم في باريس. هضر بالفرونسي؟ هضر بالفرونسي. شنو نقول لك بالفرونسي؟ وريني باريس من الشرجم. بصح ما يبان والو الفقيه. وريني باريس من الشرجم. اش هذاك الشيء؟ ديك الشجرة كاينه في النابه. هذيك الشجرة ديال العنابات. كي راك داير؟ الشرجم ديال الجزائر، شو الشرجم ديال الجزائر؟ انت واش في فرنسا ولا في الجزائر؟ تهضر معايا والله sérieux، والله راني في باريس، في باري والله. فين في باري؟ ها؟ فين في باري؟ في باري، في les banlieues، في سارسيل، في 95 95. واش كدير في باري؟ خدامين. وريني نشوف الدار ديال باري نشوفها. هذيك باري. هذيك باري. والله اش كدير؟ شنو الخدمة ديالك؟ شوفير تاع بيس. هاد السيدة عجباتك؟ ما شاء الله، الله يبارك. مسح الكاميرا ديالك، مسح الكاميرا ديالك مضبط. بصح الشيخ انا ما سمعتش l'annonce تاعها، مين هي؟ l'annonce تاعها هي ساره، 28 عام، ساكنة في السويد، جزائرية من عنابه، وبغات شي راجل من 28 عام ل 40 عام يكون في اوروبا. الله يبارك، ما شاء الله. اش بغيتيها ولا ما بغيتيهاش؟ ما شاء الله عليها، الله يبارك. انا باش عجبتني من غير انها ما تديرش الزيف وبزاف الحوايج، ولكن صريحه، قالت لي كاين ما كتصليش، كانت مرة كانت كدير الشيشة شحال هادي ما بقاش كديرها، عفى الله منها، الان كانت مزوجه مطلقه، دابا باغا. الحمد لله، كلنا مذنبون، هذاك الشيء اللي كان، ولكن ربك كريم يغفر لمن يشاء. والله يحسن الخاتمة ديالنا. امين ان شاء الله. راه قال لك شحال من واحد كان يصلي ويذكر الله ويعبد ربي، بحال هذاك النيت اللي كان بغى يدعي الشابة ورده، بغى يدعي على الاسلام، استقوا ليه يمشي مع الكباريات. جيبوا لي بولحيه، جيبوا لي بولحيه. ربي يهديه، ربي يهديه. اما شوف، وشحال من وحده كانت متبرجة وختم عليها الله بالاحسان. وربي يعفو علينا والله يحسن الخاتمة ان شاء الله. هادشي اللي نقول ان شاء الله. هاد السيدة فيها لا ما شاء الله، الله يبارك. شوف، ايوا شوف، دير ليها البينو. ان شاء الله. ديري ليها، واش عجبك؟ اسمح لي فقيه، بس ما عجبنيش. Je respecte toi, mais non. شاكي تهضري اختي شا؟ Non، انا نحب ماشي style ديالي. اش باغا انت؟ ما سمعتلكش. اش عندك انت يا مصطفى؟ انت كترفضي بالرجال. دوي، شكون باغا؟ شراي باغي ديدو يا parisienne. فقيه؟ غادي بغا ديدو parisienne ولا الشاب بيلو؟ عاودي هاي الشيخ معاذ، خلينا منها، راك عزيز والله، ما شاء الله، الله يبارك. الله يحفظك، حتى انتم راك عزاز. شوف، انا نقول لك واحد القضيه، انا شوف، انا كوني مغربي عندي واحد العلاقة حب ومودة واحترام للشعب الجزائري. اللهم بارك والله، ما شاء الله. بزاف. اقسم بالله الا انا كنحبكم من القلب صافي، والله ونطلب الله. شوف، انا يا ربي في هذا الشهر ديال رمضان، يا ربي اسال الله تعالى، وسجلوا هذه اللقطه، سجلوها، كلشي تسجلها، نحلوا سجلوها. الحدود ونبقوا بحال اسال الله تعالى باسماء الله الحسنى وصفاته العلى، يا ربي يا ربي اهدي لنا قلب تبون، يفتح لنا الحدود. ان شاء الله. اللهم اهدي، اللهم يا ربي اهدي قلب تبون على فتح الحدود. امين ان شاء الله، امين. قلب تبون على فتح الحدود يا رب العالمين. ان شاء الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. الله يداوي الحال الشيخ. شوف، راه هو حارمنا دابا من واحد الشعب اللي راه كيحبنا وكنحبوه، داك الشيء راه من عند ربي. الحمد لله. فهمتي؟ ولكن راه تجيو عندنا الكاس افريقيا ما نعطلوش. ان شاء الله. نحلوا الحدود، ما كاش مشكلة. راه نصيري راه ما بقاش كيضرب بالراس، ولا يضرب بالسيف. الشيخ راكم عزاز الشيخ. الله يحفظك. ما شاء الله، اللهم بارك والله. انا شوف، انا باش كنحبكم نتوما ناس محترمين. الحمد لله والله، نتوما تاني ناس محترمين. والشيخ غير الباب المصدي اللي يدير الحس. على الله لا كلام، الكلام الموزون كيدير. شو الشيخ، واحد الباب شباب كاع ما يديش الحس. تبارك الله عليك والله العظيم الا جبتيها نيشان. والله يحفظك الشيخ، وراك عزيز وتبارك الله عليك. وانا ابونيتك مرح شرف لي تعرف. الله يحفظك والله الشيخ معاذ، والله راك عزيز وانسان الله يبارك ما شاء الله. الله يحفظك خويا، شكرا. الله يحفظك وصحة سحورك. شكرا. حتى انا راه غنمشي نتسحر دابا ان شاء الله، وصحة سحور كاع المتتبعين اللي راهم عندك. امين. الله يحفظك، شكرا. الله يحفظك خويا العزيز، صحة. السلام عليكم. سلام اخويا، سلام اخويا. غادي نمشي نتسحر. OK d'accord. غادي نمشي ناكل ونرجع. OK، تعبتك معايا فقيه. لا لا، انا صافي، انا واخا. المهم واخا صافي صافي. OK يلا، الله يحفظك.